الكمبيوتر أو التليفون اللي بتسمعني منه دلوقتي شغال بنظام تشغيل يا ماك يا ويندوز، لكن في اختيار تالت مجاني ومفتوح المصدر واسمه لينكس. بس في حاجة ناس كتير ما تعرفهاش، لينكس مش نظام واحد، ده جواه مئات النسخ اللي بنسميها توزيعات أو ديستريبيوشن، وكل توزيعة مبنية على نواة لينكس، بس بتختلف في شكلها والبرامج اللي بتيجي معاها. من وسط الزحمة دي كلها أنا اخترت أسهل وأنسب نظام للمبتدئين اللي هو أوبونتو. ودلوقتي قدامك 3 طرق أساسية علشان تنزل لينكس. أول طريقة الجهاز الوهمي، وديت بتخليك تجرب لينكس جوه ويندوز من غير ما تغير أي حاجة في جهازك، بس الأداء مش هيكون أفضل حاجة. تاني طريقة عندنا إنك تمسح ويندوز وتثبت لينكس مكانه، وبصراحة مش برشحها لو ديت أول مرة تستخدم لينكس، مش علشان صعبة، لكن أنت لسه بتتعلم ومش هتكون فاهم النظام بشكل كويس. أما الطريقة التالتة ودي الطريقة اللي أنا شخصيا بستخدمها بقالي أكتر من سنتين من غير ما تواجهني أي مشاكل تقريبا الحمد لله، هي الدول بوت. ببساطة بيكون عندك ويندوز ولينكس على نفس الجهاز، وكل مرة تشغل الكمبيوتر بتختار النظام اللي محتاجه. ولو حابين تعرفوا بالتفصيل ازاي ظبطتها بالشكل ده اكتبولي في التعليقات ونعمل عنها فيديو. لو انت هتستخدم الطريقة التانية او التالتة، اهم حاجة لازم تاخد نسخة احتياطية من كل بياناتك قبل ما تعمل اي خطوة علشان تجرب وانت مطمن. تمام، دلوقتي عرفنا هنثبت لينكس ازاي. في ويندوز احنا متعودين على تقسيمات زي السي والدي، اما في لينكس فالموضوع مختلف شوية. النظام كله عبارة عن شجرة واحدة بتبدأ من الروت، واهم الفولدرات الرئيسية اول حاجة عندنا البوت والهوم والمن. البوت هو دوت اللي بيخلي النظام يشتغل، اما الهوم دوت بيكون فيه الملفات الشخصية بتاعتك، اما الماونت فدي المكان اللي بنربط فيه الهاردات او اي مساحات تخزين عندنا. هنفتح المتصفح وهنبحث عن اوبونتو وهنخش على داونلود، بعدين هننزل عند ديسكتوب وهنخش على نضغط على داونلود ديسكتوب. بعدين هي ديت احدث نسخة واكتر نسخة مستقرة في اوبونتو، فهنضغط على داونلود من هنا. بعدين هنبحث عن حاجة اسمها روفوس علشان نحرج النسخة على الفلاشة بتاعتنا. بعدين ننزل تحت، بعدين هنضغط داونلود من هنا. بعد ما تحط الفلاشة هتخش على البوت، وممكن تخش عليه من F9 أو F10 على حسب نوع جهازك. أول ما هتفتح قدامك هيفتح معاك بالمنظر ده، نضغط على أول واحدة يبدأ يحمل معانا. كده النظام فتح معانا. لو أنت عايز تجرب النظام تقدر تضغط على إكس من هنا وهيظهر كل حاجة في النظام وتقدر تجرب براحتك. نختار اللغة، بعدين هنضغط نيكست. بعدين مش هنعمل أي حاجة هنا فهنضغط نيكست. بعدين برضو هنسيبها زي ما هي وبعدين هنضغط نيكست. هنا هو بيطلب منك لو عايز توصل الجهاز بالإنترنت علشان ينزل أي تحديثات أو تعريفات ناقصة وقت التثبيت، ولو أنت عندك النت ضعيف أو حابب تخلص التثبيت بسرعة تقدر تختار الاختيار التاني اللي تحت ده. فأنا هسيبها زي ما هي، بعدين هنضغط نيكست. بعدين هنضغط أول واحدة، بعدين نيكست نيكست، بعدين هنضغط على دول، بعدين هنضغط نيكست. فهنا أهم جزء في الفيديو، أنت دلوقتي هتختار أنهي طريقة علشان تثبت أوبونتو. ال3 طرق اللي إحنا قلنا عليهم، إن أنت تثبت على جهاز وهمي وهو دوت اللي أنا شغال عليه دلوقتي، أو تاني طريقة إنك تشيل ويندوز وتنزل أوبونتو. وفي الطريقة ديت تقدر تستخدم الخيار الأولاني، بس أهم حاجة ما يكونش على الهارد أي بيانات. تالت طريقة واللي هي الأهم اللي هي بتاعت الدول بوت، ما ينفعش تختار الخيار ده علشان ده هيمسح لك الهارد بالكامل، فيكون محتاج شوية إعدادات وهتخش على المانيوال. ولو انتوا حابين أعمل عنها فيديو اكتبوا لي في التعليقات وأعمل عنها فيديو بالشرح مفصل بإذن الله. فأني هختار الاختيار الأولاني علشان ده جهاز وهمي. بعدين هنضغط نيكست، بعدين نو انكريبتد، بعدين نيكست، بعدين هنكتب اسم، بعدين هنكتب هنا كلمة سر ولازم تكون حافظها علشان ديت اللي هتقدر تستخدم بقى كل حاجة في النظام. بعدين هنضغط نيكست. هو حدد هنا التايم زون، اختار على افريقيا كايرو. بعدين هنضغط نيكست، وهنا بيعرض لنا الحاجات اللي هو هيعملها، فبعدين هنضغط انستول، هنسيبه يخلص وبعدين ارجع له. كده اوبونتو نزل عندنا بنجاح الحمد لله. فنضغط ريستارت، بعدين هنشيل الفلاشة، بعدين هنضغط انتر، بعدين يفتح عندنا بالمنظر ده. نضغط عليه من هنا، بعدين هنكتب كلمة السر، بعدين هنضغط انتر، بعدين هنضغط نيكست. فأنا مش هشارك حاجة فانت ممكن تسيبها هنا عادي، بس دوت علشان يعني جهاز وهمي فمش لازما يعني. بعدين نيكست، بعدين فينش. اول حاجة لازم تعملها على اي نظام جديد يعني، وان شاء الله هنشرح الموضوع ده في الفيديو الجاي. نضغط على دي كده، بعدين هنخش على تيرمينال، بعدين هنكتب الامر ده
هو باختصار الأمر دوت يعني بيحدث كل الحزم اللي على الجهاز. بعدين هنضغط انتر، بعدين نضغط كلمة السر، بعدين انتر. لو ظهر لك رسالة زي ديت تقدر تتك عليها انستول منها، نضغط انستول. وبكده احنا خلصنا أهم خطوة في السلسلة وهي تثبيت اوبونتو. لكن صدقني ديت كانت أسهل خطوة، لأن من الفيديو الجاي هنبدأ نتعلم لينكس بجد. يمكن أقول لك من دلوقتي الفيديو الجاي أهم فيديو في السلسلة كلها. ولو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تنساش تدعمنا بلايك وتشترك في القناة وتبعت الفيديو ده لأي حد نفسه يبدأ يتعلم لينكس من الصفر. وقبل ما تمشي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي عليه. فما تنساش تصلي على النبي. وبس كده، سلام.